السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا حبايب قلبي. وحشتوني كتير كتير. عندك شراب جوزك؟ تعالى اقولك بقى معلومة حلوة جدا. انا خدت شراب فردة هي كانت قديمة عنده وما بيستعملهاش، وطبعا عندك ركبك بتوجعك وجو شتا وجو ساقعة تلج، ايه دراعك بيوجعك، اي حاجة في جسمك بتوجعك في العظم وعايزة تطلعي منها الرطوبة. يلا نشوف هنعمل ايه يا حبايب قلبي. هناخد اي فردة شراب اسرقيها كده رأي مش مهم وهترجعها لي تاني بغسليها له. ونجيب حبة رز كده اهو ونحطهم على الشراب. يلا نشوف هنعمل ايه بقى مع بعض. يلا يا حبايب قلبي خليكم معايا يا حبايبي. جبت الشراب اهوت وحطيته اهوت وجبت الرز تاني وهنحطه بقى في قلب الشراب من جوه كده يا حبايب قلبي. يا رب بس تكون الصورة واضحة قدامكم اهوت. هنعبي كده الرز ده خلاص بقى، طبعا انتي مش هتستعمليه تاني. هنعبيه بقى كده. والله ما قادره اقول لكم على جماله وعلى حلاوته، مش قادره اقول لكم. ماشي، وهنولع عليه بقى النور لمده ثواني كده بس. الرز بصوا يسخن بس كده من هنا ومن الناحيه التانية كده يا حبايب قلبي. ماشي، بس هنسيبه كده الاول اهو. هنربط الشراب. ماشي، عايزه تربطي الشراب اربطيه عادي، عايزه تسيبيه زي ما هو كده اهو. تبقي عارفه بس عشان التحكم بتاع الرز ما يدلقش منك اهو. بصوا ثواني كده وهنعمل الناحية التانية اهو كده اهو يا حبايب قلبي اهو. شايفين اهو كده سخنت اهي. ماشي يا حبايب قلبي بقى، وهنجيب بقى ايه الشراب بتاعنا كده اهو هنشيله. ماشي، بصوا انا عملته ازاي اهو. شايفين اهو. ماشي اهو. هنيجي بقى على الاماكن اللي تعباكي وهنروح جايين كده يا حبايب قلبي. كده هنفصل العين بقى اهو كده اهو يا حبايب قلبي. بعد ما الايه الرز بتاعنا سخن اهوت في قلب الشراب، وانت مثلا دراعك من هنا وجعك هتروحي حاطه كده اهو لمده 5 دقايق بالظبط، تاخد الرطوبه بتاعه الوجع بتاع دراعك كله او الركبه. طبعا احنا طبعا اغلب الناس دلوقتي ركبها بتوجعها، وكمان في الشتاء السقعه كمان والرطوبه والكلام ده كله، كل دوت الواحد ما بيبقاش مستحمل. فدي جميله جدا وبتشيل دي بتشيل كل حاجة تعبانة في الجسم. يعني برضو على قد ما بنقدر. كانت أجدادنا زمان وستي الله يرحمها وجدي كان كل دوت بيعملوا لي. طبعا ما كانش فيه لسه مراهم كتيرة، وما كانش فيه كل الحاجات اللي هي بتاعت زمان دي هي اللي بتشفيهم. كانوا يجيبوا حبة الرز كده اهوت ويدهنوا ايديهم حبة زيت زيتون كده هو، مثلا يدهنوا حبة ايه زيت الزيتون. فطبعا عندك قربة ماشي، ما عندكيش هتروحي جايبة الشراب السخن الجميل ده وتروحي حطاه كده على زيت الزيتون. هتبصي تلاقيه شد الرطوبة بتاعت رجلك او بتاعت دراعك او اي حاجة يا حبايب قلبي بتوجعك. هتبصي تلاقي ايه ارتحتي شوية، حتى على الاقل شالت الرطوبة من جسمك الحتة اللي بتوجعك. وتروحي بقى جايبة حتة تانية بعد ما بتحطي ده كله وتروحي ربطاها كده لمدة مثلا ايه قبل ما تنامي. اعمليها الحوار ده قبل ما تنامي. وقومي الصبح ان شاء الله هتلاقي نفسك زي الفل، وهتلاقي الوجع اللي عندك على الاقل هدي شوية وخف شوية. انا عارفة ان طبعا كل الناس تعبانة والجو اللي احنا فيه دوت مش مخلي. بصراحة الجو صعب جدا عليكم وعلى الناس كلها. ربنا يشفينا ويشفي كل مريض يا حبايب قلبي. يا رب بس تكون الطريقة اللي انا بقول لكم عليها دي تكون سهلة وبسيطة وجربوها، والله يا حبايبي هتعجبكم جدا. انتوا هتجيبوا حبة رز، يعني مثلا نص كوبايه رز. طبعا مش هتستعملوها تاني. هتروحوا محطينها كده في قلب الشراب، وجيبي الشراب من هنا وروحي اعملي كده اهو. هتسخني في الطاسه من هنا الناحيه دي حبه ومن الناحيه التانية حبه يا حبايب قلبي. وبعد كده هتروحي دهنه. عندك زيت زيتون ماشي، ما عندكيش زيت زيتون هتعمليها كده اهو على دراعك كده اهو او على الركب بتاعتك. تاخد الرطوبه لغايه لما السخونيه تتشد خالص، تحس ان الرز خلاص يعني ما فيهوش سخونيه. هتروحي شايلاها من الناحيه دي وتروحي قلبها على الناحيه التانية كده اهو. ماشي حبايب قلبي. وبعد ما هتقلبيها من الناحيه التانية كده اهو هتبصي تلاقي نفسك بقى ايه، حسيتي ان الرطوبه بتاعتك بقت تمام وبقيتي رجلك الحمد لله ان شاء الله على قد بس يعني حاجه بسيطه كده تروقنا
طبعًا الواحد تعب مراهم ومسكنات والكلام ده كله، حاجة من أجدادنا، ربنا يرحمهم ويغفر لهم يا رب. إن شاء الله يا رب تكون الطريقة عجبتكم يا حبايبي، وما اكونش طوّلت عليكم الفيديو، وبالله عليكم ما تنسوا تدعموني وما تنسوا تدعوا لي، واللايك والشير وسبسكرايب يا حبايبي. أنا أختكم، ما تنسونيش بقى يا حبايبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي في الله.